حبيباتي، صباح الخير عليكم. كيف صبحتوا؟ لاباس؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير نتوما وليداتكم وصحيحتكم، و الهلا يضركم في شي حاجه. المهم كبيدات ديالي، دابا انا راني ماشية نشوف التحليله، حيت من بعد ما دوزت البنات كنت كان عطاني واحد التحاليل نديرهم، وحده خرجت مزيانه والاخرى خدات سيمانه، يعني دفعتها الخميس اللي داز، وهذا النهار الخميس، يعني هاد النهار عاد اتصلوا بيا قالوا لي راه خرجت. غنمشي باش نشوف. كنت مشجعه بزاف والله، انا من الناس اللي زعما دائما عندي واحد الايمان قوي بالله سبحانه وتعالى، ودائما دايرة في بالي وما يصيبنا الا ما كتب الله لنا. كنقول دائما ربي كيمتحني، دائما ربي المهم الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. المهم كنت متفائلة خير، وفعلا ما زلت متفائلة خير، غير هو ما نقولكمش منين اتصلت بيا البنت حسيت بواحد الخلعة وزيادة في الخفقان. ضروري هذا من طبيعتنا، احنا بشر ضعفاء ودغيا حساسين. المهم نتمنى يكون خير، وكيف ما كانت النتيجة والله انا ان شاء الله يا رب العالمين غادي يسهل ما هو صعب، ما صعب عليا، ان شاء الله يا ربي يكون خير. غير بغيت نقول واحد الحاجة للناس اللي كيبقى خاطرهم عليا، عارفه يمكن من كثر محبكم ليا انكم كتعاتبوني علاش ما كنتصلش ولاش ما بقيتش كيف الاول. عذروني، كنتمنى انكم تلتمسوا شوية د العذر ليلي انا، لاني ما بقيتش كي كنت. اول حاجة مسؤولية زاد كتزيد تضاعف، كل مرة المسؤولية كتزيد عليا. وصحيح على قد الحال، العجوزة مريضه، الوليدات مسؤولية ديال الوليدات تبارك الله كبروا، يعني كل واحد كتحملي مسؤولية ديالو. البنية عندي كانت عيانه، خصني ضروري نكون معاها ضروري. ونيت حتى انا وصلت لواحد المرحلة لاني بديت كنعيا. الصحيحة حتى هي على قد الحال. حاولوا باش انكم تلتمسوا شوية د العذر ليلي، الله يرحم بكم، الله يرحم لكم الوالدين. عارفاكم يمكن من محبكم ليا يمكن داكشي علاش، ولكن راكم مني كتعاتبوني راني انا كنتقهر بزاف صراحة، كان كيضرني خاطري بزاف. نتمنى تكونوا بخير. تنسور ضايع وغادي نشدها، غادي نطلع تبقى 6، يا ربي تعيني. المهم دابا انا ماشية ناخذ التحليله ديالي، نتمنى يا ربي تكون نتيجة زوينة ديما مع اختكم، ان شاء الله تكون مزيانه. دابا يلا في الطبقة الثانية والسفل مشالي، الله اكبر. اخيرا وصلت. هو clinique العلاوي، وانا دابا غادي نشدها منه باش نمشي. نسيت ما وريتكمش كارفور كيبقى لهاد الجي، كارفور كيبقى لهاد الجي، المختبر كيبقى لهاد الجي، والامن الوطني حتى هو لهاد الجي. وانا دابا غادي نشدها منه باش نمشي عند هذا ال clinique. نتوما ال façade ديالو من هنا. سلام، هي هادي. واخيرا انتهيت. الريحه. كبيدات، السلام عليكم. واخيرا الحمد لله، اللهم لك الحمد. قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله. ربي تكرم عليا باللطف ديالو، ربي كريم وحنين ولطيف بعباده. الحمد لله التحاليل خرجوا لي مزيانين، الحمد لله والشكر لله. اللي بغى شي حاجة يطلبها من الله سبحانه وتعالى، واللي بغى ربي يرحمه يطلب. ربي الكريم حنين ورحيم بعباده، والحمد لله، الحمد لله على كل حال. المهم دابا انا خديت التحاليل ديالي ومشيت لعند الطبيب وشاف ليا داكشي مزيان، الحمد لله. ودابا ان شاء الله غادي نشد واحد الطاكسي وغادي نروح للدار. ايوا هادشي اللي كاين. نتمنى يا رب العالمين تهلاو في صحتكم البنات، تهلاو في الصحة ديالكم، حيت الا مشات لكم صحة ما يعطيها لكم حد. حبابي في الله، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. تهلاو بزاف في الصحيحة ديالكم. الصحة والدنيا بجوج بحال بحال، غدارين. كتكون بالصحيحه ديالك في لحظة كتمشي، في لحظة الصحيحة كتغدرك. داكشي علاش تهلاو بزاف وبزاف في الصحيحة ديالكم، وتمتعوا مع وليداتكم، تمتعوا بالحياة ديالكم، باللحظات الزوينة ديالكم كيف ما كانت، تمتعوا بالعمير ديالكم كيف ما كان. والله يسخر لكم ان شاء الله ويحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم ويحفظ لكم الصحة ديالكم. وشكرا لكم خوتي خواتاتي احبابي في الله، شكرا لكم بزاف على الدعاء ديالكم. الله يكبر بكم ويحفظكم يا رب العالمين، وربي يلطف بيا. وكانت النتيجة الحمد لله، الحمد لله، وهذا لطف من عند الله ربي الكريم. كانت النتيجة زوينة. الله يكبر بكم خوتي خواتاتي، وان شاء الله خير. يلا نخليكم والله يحفظكم جميعا يا رب العالمين. الله الله كبير، الله كبير، الله كبير. اللي بغى شي حاجة يطلبها من الله سبحانه وتعالى، غفور رحيم لطيف بعباده. يا مرسول الغرام وصل بريام طال غياب محبوبي، عيت نجي نجوم والقمر بالشوق رهناني. فكروا في ايام العتاب وايام المودة اللي كان البلاني، وجاني الفراق قنديمي والعمر طوال وزاد من محاني. بالغلوب اللي في القلب مازال مكانو، إلا تعب وبغى يرجع يحكي.